السلام عليكم ورحمة الله. الناس اللي كتقلب على شقق فيهم ثلاثة البيوت وصالون، حنا جبنا لكم واحد الشقة في ال deuxième étage في حي معط الله، مراكش، حي معط الله. مساحتها 86 متر مربع، فيها ثلاثة البيوت وصالون، مطبخ مجهز، حمام وبالكون. بالنسبة للثمن 77 مليون. هادو هما الغرف، غرف كبار تبارك الله، حمام بالدوش ديالو، صالون كبير، تا الشراجم راه بالالومنيوم والريدوات électriques هما كي كتشوفوا. اللي عجباتو ولا اللي بغى يجي يشوف يتصل، راه غادي نخلي لكم الرقم ديال الهاتف في ال commentaire ولا في صندوق الوصف لتحت الفيديو. تواصلوا معنا وواحد نحددوا لكم واحد الموعد ديال الزيارة، وجيو شوفوا الحي وشوفوا الشقة. ونعاود نذكر، هذه راه الشقة ديال 86 متر مربع، حي معط الله، مراكش، وكاينه في ال deuxième étage، وهي اللي بقات. الله يسر الجميع.